السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. صباح الخير. هذا رد على داك الكراغلة، داك اللي ما عندهم لا أصل لا فصل. تيقول لك حنا جزائريين، حنا شواكر. بعدا عيب تقول هاد الهضرة. راني شرحت لك بزاف ديال الفيديوهات شنو معنى شيكور، وحارس لبيت بيوت الرذيلة. الشيكور وحارس لبيت أو بيوت الرذيلة. donc عيب تجي تقول لينا حنا شواكر. شيكور راك عارف شكون هو. donc الا كنتي شيكور مرحبا، ولا اصلا نتوما شواكر، لان نتوما عشتو في داكشي وكتعيشوا في داكشي. ويجي تجيو تحلوا فمكم وتقولوا بان هذاك شنو دار تشد، هذاك شنو دار تشد، هذاك تكرفسنا عليكم. لو كان بغينا نتكرفسوا عليكم كنا تكرفسنا عليكم في المطار. لو كان بغينا نتكرفسوا عليكم ما نخليكمش تدخلوا للتيرانات، كنا شديناكم منين دخلوا التيرانات. لو كان بغينا نتكرفسوا عليكم، لو كان خرجناكم والبوليس هزوا يديهم وجابوا لكم اللي غيتكرفسوا عليكم مزيان، حيت هذوك اللي غيجيو يتكرفسوا عليكم لا من جهة الرباط ولا من جهة سلا ولا من جهة فاس ولا من جهة طنجه ولا من جهة مراكش ولا من جهة اكادير ولا من جهة ورزازات ولا من جهة، راه ما يخلي فيكم حتى الحما واقفة. شي الحما واقفة ما يخليوهاش فيكم. نتوما وقيلا كتجهلوا المغاربة. المغاربة علاش ما نهضروش لكم المغاربة؟ ان المغاربة ابناء مؤسسات، ابناء ملوك. donc المغاربة ما يمكنلوش يطيح كلمة ديال الحكومة ديالو ولا كلمة ديال الملك ويدير العكس ديالها. درنا تظاهرة عرس افريقي، donc كتجي مرحبا بك بان تحترم البلاد. راه قلتها لكم ذاك النهار، قلت لك اللي يجي ويحترم رموز الدولة ويحترم الدولة ويحترم الأرض ويحترم المؤسسات ويحترم المكان اللي هو فيه، سواء كنتي دخلتي في restaurant، دخلتي pâtisserie، دخلتي القهوة، دخلتي الجردة، دخلتي، تحترم، تفوت حدود ديالك. القانون كياخذ مجراه فاش تخرجتي. راه ما جاش الملك ودار المحكمة في وسط terrain، حيت عارف اش غادي يطرا. مع العلم ان مازال متابعين داك اللي سرق التوكي وولكي، ماشي البوليسي. البوليسي ما تقدرش تسرق ليه سميتو، البوليسي حاضي صواريه. سرقتيها للسيد في sécurité un stadier، سرقتيها له. مع العلم انه ما غيتحاكم، ما غيسميتو، حيت سرق ليه والفيديو كاين. هو مسكين كيدافع باش حتى واحد ما يدخل، وانت انت سرقتي ليه، ولكن غادي نجبدوك ماشي مشكل. المهم فلتي منها هربتي، راك معروف من النهار غتدخل غتشد، فاش تخرجتيش وغتحاكم، حيت هذه دولة مؤسسات، هذه عندها قانون. وهذاك الدري اللي كتقولوا نتوما خصو يخلي يطلقوه في اقرب وقت ممكن، تيكون باك هو اللي تيحكم المغرب، واش يطلقوه؟ راه اللي تيحكم هاد الدولة هادي ملك سميتو محمد السادس، اللي تيحكم هاد الدولة هادي مؤسسات، اللي تيحكم هاد الدولة هادي راه عندها هرم اعلاه الملك، تحت منه الوزراء، تحت منه البرلمانيين، يعني مؤسسات ماشي بحالكم زريبه يجي يدير اللي بغا ويمشي. تبول في ال terrain نطلقوه، عاير المغاربة، طلقوا لنا نتوما يا المغاربة اللي شاديهم في السجون بدون وجه حق، بدون وجه حق. يعطيني كرغولي واحد مغربي دار شي حاجة ويجيب لي الدليل ويجيب لي فيديو ان كسر ولا هرس ولا سب ولا طيح الهضرة الجمهور الجزائري ولا المغربي. حنا ما نطيحوش لكم الهضرة، حنا كنردوا عليكم الهضرة ديالكم اللي كتقولوا لينا. نتوما كتقولوا لنا حنا كسبيتونا بابشع الكلمات، مع العلم حنا ما كنخرجوش نسبوكم، اللي كنردوا عليكم الهضرة ديالكم. هذا هو. واي كرغولي وكرغولي، كرغولي ماشي سبه، كرغولي الاصل ديالكم كراغله، كرغولي نتوما ولاد عبيد الانكشاريين. هذا هو، ولاد عبيد الانكشاريين، هذا هو. نتوما كراغله، والعديد منكم تيقولوا بانه اصله كرغولي، امها كرغوليه وباها كرغولي وهي كرغوليه. راه شوفوا، دخلوا للسوشيال ميديا وشوفوا شحال من جزائري وجزائري تيقول لك انا كرغولي. ما نقدرش نكرر اصلي لان جدي كان من عبيد الانكشاريين، فهمتي؟ donc هذه ماشي معيوره، متفقين؟ ماشي معيوره. اما داك نتوما كتجبدوا باننا حنا سنغولي ولا ما عندهاش الصحة ديالها التاريخيه، ما كايناش، لان الجيش السنغالي كان جا خدم عندنا في المغرب، جابته فرنسا باش يكمل الحمايه، لا اقل ولا اكثر. هو خدام مشى بحالو، داوه عاوتاني يخدم في فرنسا، صافي، لا اقل ولا اكثر. وكانت الحقبة اللي خدم فيها حقبة وجيزه، ما كانش ماشي بحالكم نتوما. يا نتوما ما خلات حتى شي واحد ما خرج فيكم 332 سنه، ها 331 سنه، ها 132 سنه، ها 123 سنه. يلا شحال ما كاينش، كيطبعوا لكم الطابع وتيمشيو. نتوما مطبوعين، طابع طابع طابع، عندكم الطابع، مطبوعين. تجي تقول لي انا ذاك الكرغولي يبول في ال terrain نرخيوه ويسب المغاربة ونرخيوه، انت واش مريض عقلك ولا؟ ما عندناش قانون حنا، زريبه بحالكم، قانون دولة مؤسسات. كل حركة خادشه للحياء تتمس بشخصية البلاد، كتمس بسياده البلاد، عندها القانون ديالها ويخلص الفواتير ديالها. كاينش تخرشيس، يخلصها سجنان. ديك القطع عاوتاني النقود تيقول لك ما كاينش قانون. كاين قانون، كاين قانون تيلزمك انك الا قطعتي ورقة نقدية مغربية تحاسب عليها طبق القانون. الا ما كنتيش كتعرف قانون المكلخ، قرا، راه كاينه لتحت، راه القانون راه دايرو الملك في اي ورقة نقدية دايرها. قال لك اللي مزق او حرق الاوراق يعاقب تباعا المسطره القانونيه. باش تعرفك مكلخ، ما كتقراش حتى، حيت نتوما ما عندكمش، نتوما الورقة داك الدينار المفلس اللي ما كيسوى والو، ما عندكمش فيه قانون، حيت غير جي وطبع ودير تصاور ولوح للشعب يشري، لدرجة انه 100 دينار ما تشري لك تزفته، 100 دينار ما تشري لك تزفته. تجيب كيلو ديال ولا خمسة ديال الدينارات ما تعطيك فيها حتى درهم، تقول لك سير جمع هذاك الخنشه ديالك سير حرقها. والدليل على ذلك ان ولاد بلادك مشاو فرنسا ومشاو المغاربة تيبدلوا الفلوس ديالهم، والجزائري ما يقدرش يبدل الفلوس ديالو، ما كتسوى والو. هز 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 هز، هز. ما عنديش انا، ما نبدلكش، حيت ما كيعترفوش بها كعمله، فهمتي؟ donc ما تجيش تقول لي راه ما كاينش تلقوا، راه دولة المؤسسات تيدوز المسطره، كدوز عليه المسطره القانونية ويتعاقب. ومع العلم ان نتوما حقرتوا الناس، قتلتوا الناس، قتلتوا الدراري في السعيديه، ما داروا والو، غير كيلعبوا ب jet ski، هربوا شوية بضع امتار، تلفوا، جاو سقساوكم. مشكل العويص ان جاو سقساو السلطات الجزائريه، donc mais جاو سقساو، على ما شدوهمش؟ علاش رخاوهم؟ حيت ما عندهم حتى شي دليل. راه الطريق مين داروا بداو كيتيروا فيهم. علاش هادي ما تهضروش عليها؟ واش كيسحب لكم حنايا دولة اخرى ولا كديروا فيها اللي بغيتو؟ راه ما كاينش دير فيها اللي بغيتي. المغرب هذا راه شتي المغرب، قلنا لكم، قلنا وياكم تدخل عليكم راسكم في المغرب. عندك سحاب لكم راه درتو الهراج في تونس، درتو الهراج في مصر، وما ما هضروش معاكم ولا سميتو. وياك راه القوة. العسكرية والقوه ديال الشرطة راه على تاهب. ديرها، كيهضر معاك باحترام. انت راه نمشي عندك البوليسي ما هضرش معايا باحترام، غيسبني، ولا العلم انا ما درت له والو، وغيدير لي ال menottes حيت انا مغربي حامل جواز السفر المغربي. اما شفتي الناس عرضوا عليكم، وكلوكم وعايرتيوهم. هذاك اللي دخل لكم كسكسو في دارو وسبيتوه، قلت ما خويا ما. وعلاش كليتي عنده؟ علاش دخل من ماشي خوك؟ من يعرض عليك قول له لا اخي اسمح لي، غير بادب قول له اسمح لي. ومن تخرج قول، من تمشي بحالك قول له انا ما بغيتش نمشي عنده، ما خوياش، ما نمشيش عنده، ما يعرضش عليا، عندي فلوسي. ومن عندك فلوسك جي كول، دخل لل restaurant، ماشي تاكل في ميكا بحال الكلب، تاكل في ميكا مبصله ومطيشه والزيتون وكدابزو عليها، عطيني نص خبزه، عطيني علاش عطيتيني انا، ما تمنيكش بيا. راه كلشي كيبين على هذاك الكلب تعطيه. والله حنا عندنا كلب تعطيه في ميكا كحلة، والله لا قاس الماكلة، والله ما يقيسها، يشوف ميكا كحلة يدور وجهه. كلب غير في الشارع، في الزنقة، وتنعسوا في القهاوي ديال la gare، وتنعسوا les bancs في les jardins، وتنعسوا في سميتو، وتديروا caca وديروا pipi في les jardins. تعطيو للناس، تعطيوهم خدمة يبقاو يجمعوا داك الشيء. عاد نتوما يا غير اهل الاحترام، نتوما يا الكراغله، نتوما يا المسخين، يا القهويين. انا تنقول لكم قهويين لان عارفكم نتوما قهويين، حيت مزيودين في بلاد قهويه، بلاد ديال البوخرارو، بلاد ديال كلشي قهوي. جيتو لبلاد les couleurs، جيتو لبلاد الالوان، الاحمر بالاحمر والاصفر بالاصفر والخضر بالاخضر وال traçage والبنية التحتية كي دايرة كتشعل سميتو، دوخ لكم الراس. غير ال terrain بوحدو كيشعل، ال terrain عند فيه des écrans كله كيشعل، عمركم شفتوها حتى في اوروبا ما كايناش. تجيو تبول ليا في ال terrain وتسبني انا وتسب الشعب ديالي، وبغيتي نسمح لك نرخي، والله لا رخيتو، والله تيدوز في المسطره، ولا قطعوا الفلوس والله تيدوزوا في المسطره. وهذاك اللي خدا طوكيو وركي والله تيدوز في المسطره، بالله العلي العظيم سلت غيرجع يدوز في المسطره، غينسى. المغرب ما تينساش، تيتقيد والله، واخا يدوز عليها 10 سنين، غير يحط رجليه في طنجه ولا في كازا ولا في اكادير يقبصوا عليه. انا نقول لك وغيقولوها المغاربه، يقول ها هو هذاك اللي كان دار واحد العام، ها هو تشد، يخلص عاد يمشي. تصبحوا على خير.